فقرة ورسمنا ايامنا بسد الزناقيل، ومتون على الماء مش تشيل، وشمس التعب جنها التراتيل، وكون الوطن بجيوبنا يصير، وبكيفنا نحط المقادير، نرسم فراشة على السراديب، وعلى المناير تلعى قاريب. يا شوق خذنا بكيفك وجيب، وغنينا حد آخر مكاتيب، وسافر لحد ما رجلك تعيب. حزن وقهر جبنا العمر، فرت فناجين، ليل وظهر نتداور بحل الدكاكين، بذاك الشتا وبرد الدرابين، تارس ظهرنا الماي والطين، غربة وعرفنا الطيش بالشيب، نستاحش نطب للملاعيب، ونستنا كانت جرح ويطيب. شوق ودمع فر بالعمر مثل النواعير، آخ الدهر غنى الفجر ورموشنا تدير. شي يصير لو بيامنا ضحكت ونس، شي يصير لو قبل الفجر يطلع عرس. يا وطن يا روج البساتين، بيك العنب غطى السنادين، خيرك يجي ويروح للدين. شموع الفجر غنينا لك كل الدواوين، بورقة وقلم خطينا لك كل العناوين، وسولفنا همك للقمر باقت حزن، قلنا له هنيالك تبات بكل وطن. آخ الوطن صبح تواسيل، صوت الحزن غطى المراسيل. شي يصير لو لمنا الوطن مثل التصاوير، شي يصير لو لمنا الوطن مثل التصاوير.